وين كنتي؟ وليش متأخرة علي كل هالسنين؟ وليش ما طيفك اجا وفزت صفنتي؟ وين كنتي؟ قبل 9 سنين مريت على عيني وما وقفتي. الله. ليش من دق الجرس ما صار عيونك فرصتي؟ مبدع. الله. كتب القصيدة والأغنية وأبدع بالاثنين، إنه الكبير الشاعر المبدع صباح الهلالي. مقطعين تمنيت أن يسمعهما الغريب محمد. هواي آثار ظلت بس ألم لا، هواي آثار ظلت بس ألم لا. المخطط يسمون الكثرهن، عد جروح من التفت تلتاف لأن واحد بواحد صرت أشدهن. هواي آثار ظلت بس ألم لا. المخطط يسمون الكثرهن، عد جروح من التفت تلتاف لأن واحد بواحد صرت أشدهن. الجبهن لأن بجروح لك صوت سمعني الجاب لذنك ما سمعهن. أنا منذكر عشرتك يحمر الشيب أحمى واد مقالة وصبغهن. أنا منذكر عشرتك يحمر الشيب أحمى واد مقالة وصبغهن. صفت بثمن صابع قصتي وياك عض سبابتين خلصتهن. عليك ومن كثر عضات الأنياب يلوذن بالرح لو ردت عضهن. يا ابويا منك الضك بس الاخلاق سواتر حاميات المستغلهن. يا ابويا منك الضك بس الاخلاق سواتر حاميات المستغلهن. لا تغرق بعد ما اطل جفوف ابشرك صيح غيرك قصقصتهن. اجب تابوت الامه فقلبوا غراضه اللي بجيبه، لقوا تليفون هذا الصرصور الصغير مكتوب بيه شو اجيب لك وياي. فقالت له لا تجيب وياك كل شيء الملقى خير، لا تجيب وياك كل شيء الملقى خير. يما عازتنا لحالاتك ولا تطول يا وحيد الدنيا خوف، استشهد ورد لخواتك. لا تجيب وياك كل شيء الملقى خير. يما عازتنا لحالاتك ولا تطول يا وحيد الدنيا خوف، استشهد ورد لخواتك. اسم الله لو فله وقصيبة طين راي ما صرت شص بلهاتك. موت موت يا الكشخة عقالك مستحاي وستر المطرز عباتك. يما صبينا عشا والموت حار وظلت انت ومشتهات. موت موت يا الكشخة عقالك مستحاي وستر المطرز عباتك. يما صبينا عشا والموت حار وظلت انت ومشتهاتك. يا اغاتي الما قلتها لغير ابوك، يا اغاتي الما قلتها لغير ابوك، القاع اغات امك واغاتك. عاذرتها ترابها يريدك شقول نثية تتوحم صفاتك. الليلة عرسك يا قمر، يا اغاتي الما قلتها لغير ابوك، القاع اغات امك واغاتك. عاذرتها ترابها يريدك شقول نثية تتوحم صفاتك. الليلة عرسك يا قمر والليل طال ومهر شمس الله وفاتك. وتدري مو بس هذا الامطر لا تغيب، على جروف سبايكر كلها امهاتك. شكرا.